بصح ما نجم واحد. الغاشي ما يبغيش. اها. ايش بلا فورس. رفيق ما قدرش. ما كاينش التفاصيل. قدرش يجري. ما كاينش، ما كاينش. عليكم. بعد مقابلة صعيبة اليوم تلقينا خسارة في عقر الديار في derby يتلعب على جزئيات. غالب نقص الخبرة اللي أثر علينا شوية. نص فرصة سجلوها علينا الخصم. ما زالت لنا الخدمة إن شاء الله بان نمنعوا الفريق هذا، نحطوه في السكة الصحيحة اللي والله ما نستاهلوا المرتبة هذه. إن شاء الله خير وربي يوفقنا إن شاء الله. بسم الله، الحمد لله يا ربي اللي وفقنا وجبنا 3 points. تسمى match derby ما كانش بالسهل، و les joueurs كانوا تسمى ما تسمى كانوا concentrés وحابين نربحوا الماتش هذا. ديال هذا اخر نبقاو نلعبوا ديما، نبقاو ديما في المراتب الاولى، وبربي ان شاء الله نلعبوا طلع لاخر ماتش ان شاء الله. السلام عليكم، يبارك فيك. المقابلة هذه كانت مقابله كما تعرفوا مقابله محليه، كانت فيها شحنه شوية زايدة. الحمد لله حنا اللي وفقنا ربي، فزنا بالنتيجه، فزنا في المقابلة هذه اللي كنا محتاجين النقاط تاعها. جات في وقت اللي ما مشيناش نتقابلوا مع الفريق الجار. المرتبة تاعنا والمرتبة تاعهم مختلفين، مشينا تجي في وقت اللي يكونوا في زوج في مرتبه مريحه. المهم المقابلة خلصت في روح رياضية بين اللاعبين. كانت بعض الشحنات اللي لازم تكون في المقابلات هذه اللي تكون محليه. الحمد لله، نتمناو التوفيق للفريق الجار ويخرج من هذه المرتبة اللي راه يحتلها، وحنا بربي ان شاء الله نلعبوا مقابله مقابله، والهدف تاعنا اللي نمشيو حتى نوصلوا للهدف اللي سطرناه مع الادارة، والحمد لله. معك رئيس فريق سابق. لما ان شاء الله رانا جبنا مدرب في ال retour هذا. خسرنا بزوج مقابلات، ان شاء الله وقاعد يصح في الاخطاء تاعو. قاسمنا مع المشعل ان شاء الله الماتش الجاي، ان شاء الله يكون فيها الخير معاه، ونزيدو نشوفوا les chances اللي بقاو، ويرحم ربي بربي ان شاء الله نسدكوا الاخطاء تاعنا. المقابلة كانت في القمه، يعني في اللعبة من هذاك خاصة كون يعني عطانا حقنا ضربة جزاء، كون عطاها لنا فكانت على الأقل تعادل، حرمنا بها.